السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. كما كتعرفوا الضجة اللي ناضه ما بين بطمة وترك، وزادها الملولي نايضه الصباط بين الملولي ومحمد ترك هشام الملولي، زعما ما خلاش كيتعايروا كي العيالات. هاد القضية هذه ما عرفت فين غتوصل. يعني واحد كيكلاشي في واحد، انتم غتسمعوا اشنو تيقولوا لبعضياتهم. ما فهمتش واحد الحاجة بيني وبين بنت بلادي، تسبني نسبها، دير بيا شي كاين، دير بيا شي كاين، الضارب وداك الشيء كيبقى بعضياتنا حنا ولاد البلاد. واحد براني راسو مربعاش دخلك بيناتنا، انت جاي من البحرين ما عرفناش شي بحر فيهم وباغي تحشى بيناتنا. شنو باغي ديرني طريقه انا تصحح الاغلاط اللي درتي، تغطي على داكشي اللي درتي؟ انت هو السبب هاد المشاكل، وانت اللي جبتي لا الصداع، وانت هو اللي نوضتي الروينه النهار الاول. ما ديرنيش انا طريق، لا قلبتي عليا غنشدك من ديك اللحية ديال العتروس ديالك غنشطب بك الارض. هذيك وليه بنت تقول لي قالت دير لي دارت كتبقى بنت، ولكن انت الا كذب عليك راسك غادي نشطب بك الارض. انا تنقولها لك، انا ما تعاودش تهضر عليا وجي يقول لك طلقتيها لا توري هذا ربها. يقول لك هجين نوع يعني انواع الحيوانات. احنا ما اتكلم هجين يعني انت عارفين قاعد اتكلم عن نوع من انواع الحيوانات. الله يعزكم. قاعد يهدد ويتكلم. نزل نزل اللي عندك حبيبي، نزل. اخر همي ما مسوقش، سمعته؟ لو بغيت نساعدك. والحاجة الجميلة الثانية اللي قاعد أقولها وارجع عيدها، اللي عنده شيء على محمد ترك لا تستحي نزلها. عندك فويسات نزلهم، عندك voice عندي 10، عندك صورة عندي مليون. كما سمعتوا ترك تيقول بانه عنده التصاور وعنده الفيديوهات وعنده الحجج، هو تيق في راسو تيهضر وعارف اش كيقول وعارف اشنو كيدير وعارف علاش، يعني انه عنده واحد الباليزه عامرة كما تنقولوا، يعني عنده الباغاليو ديالو. ما عرفت فين تخرج هاد القصة بينه وبين بطمة. وبسلامه عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله بحول الله.